رضا رمزي من بعد المقابلة اللي كانت امام فريق الترجي التونسي برسم دور النصف النهائي ذهاب ال African Football League. قبل ما نعطيكم الكلمة مجددا لطرح الاسئلة ديالكم، اذا سمحتوا غادي نطرح السؤال الاول. Coach، قراءتك لهذه المقابلة والانتصار فريق الوداد الرياضي في اولى الجولات، يعني كاين جولتين، امام فريق الترجي التونسي. السلام عليكم. هذا بالنسبة للمباراه، ف على العموم نبدا من الاداء. انا جيت مرتاح للاداء اللي قدموه اللاعبين ديالي، لان l'organisation اللي طلبت قدموها. On a dominé le match، surtout mi-temps الاولى. Deuxième mi-temps كان شوية العياء، من بعد بقاو كما كنقول المساحات تيكبروا، خلقنا فرص، سجلنا هدف اللي مهم بزاف. المهم هو ما encaissيناش هدف. بالنسبة لي تنعتبرها نتيجة ايجابيه. كان عندهم حتى هما فرص اللي صعبه، ولكن كما كنقولوا الدراري قدموا اللي عليهم. الاداء تيتحسن لان تنلعبوا دابا مع فرق اللي كبار حتى هما باش dominer كما كنقولوا الترجي هنايا في كازا الماتش كله، فهذا حاجة اللي مزيانه، ولكن كاين حوايج اللي خاصهم يتصلحوا، l'efficacité. يعني في هذا ال niveau هذا جاتك فرصة ثانية خاصك تماركيها باش تسهل على راسك الاموريه. كما قلت، هذه مباراة فيها 180 دقيقه. لعبنا الشوط الاول، الشوط الثاني كاين في تونس. غادي تكون مباراة صعبه، هادشي عرفناه، ولكن النتيجة الايجابية اللي درنا هنا في كازا تعطينا الثقه. دابا c'est question physique، il faut récupérer، خاصنا نستراحوا ونوجدوا ان شاء الله باش نكملوها ان شاء الله في تونس. بالنسبة للاختيار ديالي اوناجم، السؤال بعدا في المستوى انه تنبغي يكون اسئلة تكتيكية اكثر. علاش؟ باش كما نكون نتعرفوا ونقربوا على بعضياتنا. ولكن المهم، على حسب اوناجم الاختيار ديالو، انا كنت انتظر بانه فريق الترجي غادي يرجع، غادي يتكتل في الوراء، فكان خاصني كما تنقولوا حنا عندنا ابو سفيان اللي droitier في اليسار، يعني الكره ديما تيشد تيدخل لداخل. الا كان الاحتمال تا هو gaucher في اليمين، ما عادش غادي ينقصوا لنا les centres، فكنت بغيت اناجم un droitier في la droite باش نستغلوا القوة تاع البحري ونستغلوا les centres كما قلنا. هذه من الاولى. ثانيا مسالة التجربه، ونجم شارك كان في الظروف تاع 2019 كما قلنا، وكان تيعرف تجربه في هذه المباراه. خاصك الدراري اللي كي كنقولوا عندهم تجربه. هادو هما المسائل اللي اعتمدت عليهم. قدم ونجم، قدم عرض مزيان في الشوط الاول. الا كنت محتاج شوية ال power كما تنقول، شوية القوة تاع منتصر، وتا هو فاش دخل deuxième mi-temps دار مزيان. حقا دابا في المباراة تتمنى انه تسجل اكثر ما يمكن، نسجل اكثر ما يكون. نقول لك صراحة انه فاش سجلنا الهدف الاول، ربع ساعة الاخيرة حسيت بالعياء تاع اللاعبين ديالي. الا تشوف حتى التغييرات اللي عملت تغييرات هجوميه، يعني ماشي حيدت un attaquant دخلت un défenseur باش نحافظ على ديك 1-0، يعني دخلت باش على الله عشان نماركاو الثاني. ولكن تيقول لك الا ما لقى هذاك ما تخليهاش كلها ثاني. انا كنت نفكر انه شوية العياء، ال press اللي كان عندنا مزيان في ال première mi-temps، في ربع ساعة الاولى تاع deuxième mi-temps بقينا تنتعطلوا، ولاو عندهم مساحات اكثر، ولاو تيخلقوا فرص، ولينا تنتعطلوا، تنولي تنديروا les coups francs تيجيهم فرص. يعني خاصك تحاول ما امكن. ان 1-0 بالنسبة لي كانت هي في ذاك الدقيقة الاخيره مزيانه. كنت اتمنى، لان جاتنا occasion تاع البحري ما سجلناهاش، ولكن كما قلت لك ما encaissيناش هدف هنايا. هاد النتيجه الحمد لله مزيانه، ولكن خاصنا نكونوا prêts في تونس. وحنا بالنسبة لينا حنا اللعب ديالنا، بالنسبة لكيفاش الطريقة اللي بغيت تاع l'extérieur، خاصك تفرض راسك. جوج الحوايج باش هذا دابا كاين l'adversaire تيرجع لك اللور. الى l'adversaire ضعيف عليك تيرجعوا اللور parce que ما كاينش les qualités ولا هذا. بالنسبة للترجي الطريقة ديالتهم بحال كنت تنقول تيجسوا النبض ديالنا في الاول، ديك 10 دقائق ربع ساعة الاولى، وبداو تيزعموا شوية باش يبريسيو، ولكن parce que الدراري ديالنا dominاو الماتش صافي بقاو. هما ما كانوا ما كرهوش حتى هما يطلعوا يلعبوا. Ça veut dire الا نحيد milieu terrain وندخل un attaquant تقدر تلعب مع شي adversaire اللي ضعيف، ولكن je crois غادي يربحونا في milieu terrain، لانه milieu terrain كان قوي. غادي نوليو تلعبوا كره طوال، غادي نخرجوا على اللعب ديالنا. هذاك ال supériorité numérique، نقولوا الزيادة العدديه اللي في وسط ال terrain تنديروها، تنخلقوها بلا les latéraux بحال ايوب بحال يحيى، هذيك هي تعطينا الفرصة بانه نحافظوا على كره اكثر. عندنا وجه واحد، حنا نحاولوا ما امكن. دابا المسالة اللي بغيت خدامين عليها، le but ديالنا هو الهوية ديالنا في البلاد ولا خارج البلاد تكون la même، وهذا هو l'intention ديالي حتى في تونس. الا انه تنقولوا réaliste يا خاصك، parce que هذاك match à l'extérieur، النتيجة الاولى كيفاش غادي يجي l'adversaire. ولكن حنا علاش حنا بغينا ال possession de ballon، علاش بغينا حنا ندومينيو؟ ماشي parce que غادي يشكرونا الناس زعما وهذا وحنا كنعرفوا الكره، لا، parce que حنا ال niveau les joueurs ديالنا و la qualité les joueurs هما هذاك الشيء. حنا ما عندناش des joueurs اللي خاصهم غير ديفونديو، on n'est pas l'équipe اللي هكا، يعني les joueurs ديالنا ما غاديش يجيو في qualité ديالهم. انا الا عندي les deux meilleurs latéraux تاع l'Afrique ولا تاع هذا، ما يمكنش انا نقول لهم غير défendre، خاصني نستغلهم. ça veut dire على السؤال ديالك، تونس غادي نحاولوا نلعبوا le jeu ديالنا بعقلانيه و organisation مزيانه باش نجيبوا ان شاء الله شي نتيجة مزيانه.